اول حاجة نتفقوا عليها، راني ما كنت باغي ندير هذا الفيديو هذا لحكم انني غنسافر، ولكن انا حشيت راسي في هذه المعمعة هذه كاملة وبوستات لكم هذا الفيديو هذا على ادم بن شقرون. وجا عندي واحد الدري في انستغرام وقال لي راه ادم بن شقرون شنو دار وشنو دار شنو دار. هادشي غنعرفوا في الفيديو هذا. So لذلك معكم سيموكس، تلاقاو ورا ال intro. هاد الفيديو هذا يقدر يكون هو اقصر فيديو عندي في ال channel ديالي، لانني انايا بالرجوله بغيت نسد عليا هذا الموضوع ديال ادم بن شقرون، ما بغيت نولي ندير عليه حتى شي فيديو. ما عاد الا كانت شي مصيبة اللي دارها كبيرة بزاف ولا شي فضيحة اللي كبيرة بزاف عاد غندير شي فيديو. So ادم بن شقرون من بعد كاع ديك الروينه كاملة، باختصار باش بلا ما نطول الفيديو دابا غير نمشي بحالي انايا. شنو دار من بعد ديك الروينه كاملة اللي كان دارها؟ الناس ما عارفين شنو دار، دوزو عندي هذا الفيديو هذا، ها هو انا هضرت فيه على هذا الشيء كامل، كاع ديك الروينه اللي دارها راح نهضر فيها في داك الفيديو. سير داك الفيديو انت تفهم شنو دار ادم. So قال لك اسيدي باش يكفر على الذنب ديالو اللي دار لعائلته، مشاو شرا الطوموبيل. من بعد ما شرا لها الطوموبيل هادو قال لك مو سبحات الرجولة، ما بقينا عارفين العالم هذا كي غيمشي، كي غتكون هاد النهاية. فراه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وزيدها هو ما كيبغيش اللي يهضر عليه، الا مشى حتى شي واحد ناض كيهضر عليه ولا شي plan كتب حاجة في les commentaires كاين ديك بقى يسبو. So عشان مثلا يسال الفيديو ديالنا، قلت لكم الفيديو هذا راه يكون قصير بزاف، لان انا ما كنتش باغي ندير هاد الفيديو هذا حتى الا لقيت شي موضوع اللي زوين انا غندوي فيه، لان هاد المواضيع هادو بالرجوله باش من ال style اللي كيعجبني، ولكن ضروري خصني انني ندير بحال هاد المواضيع هادو باش تفهموا حتى نتوما. استمتعت معاك دابا ديك ال like، اشترك في القناه، فعل الجرس باش هكايا تدعمني انايا، وثانيا اي فيديو غيتحط انت الاول غيوصلك. So كان معكم سيموكس، وبغيت نشكر بزاف الدري هذا، ها هو اللي بالرجوله من نهار دخل la chaîne ديالي وهو كيدعمني، واي فيديو حطيته كنلقاه هو من اول الداعمين. فإلا كنتي كتشوف الفيديو هذا الصاد، شكرا لك بزاف بزاف بزاف، شكرا لك بزاف. راه باقي الدراري كاملين دافين وسط الحرام، صوفي الحالة هكا نبقى انايا ما راضيش، ورانا السلطة ماشي حنايا اللي حقارة، زاتو فينا السم obligé غنكميو la weed، نجيبوها بابور ولا قطع طيارة، نجيب العقل والد نصوفي تا la famille. كيف نديرو عيني احمر وغير بالدخان وتخمام طول الليل طمعانين.